الحمد لله الحمد لله على السلامة الحمد لله. بسم الله. اصبر اصبر يا ولدي، خلينا نملي عيوننا، نكحل عيوننا. شوف الدجاجة كيف، شوف الرز. اصبر يا ولدي براس، اصبر يا شباب. الدجاجة لها احترام تبي لها تقدير. اصبر. الى متى برد على طول حياته ابوي يقول زي كذا، احترم الجزر احترم الخيار، دوما صاد على النبي جاهزين نحترم الدجاج. من حياتي كلها ما احترمت دجاج. على شوي شوي على شوي احترموا الدجاج. قولوا بسم الله بسم الله بسم الله عشان عشان بسم الله تشبعوا. استاهل يا عم. الحمد لله على السلامه. والله بغيت تموت. اي والله سافه. شفت الموت يا عم عبد الله؟ شفت الموت. شفت اكلوا ابوي. غزوه غزوه. ايه عشان لكن ولدي يا سامي لا تكتر. جالس اكل رز بس ما اكل دجاج. جستناك تاكل انت يا ابوي. هذا اكل قلوب ابو عبد الله. هذيك القلوب ولدي يا مهران. ايه بقايا الاكل خذه وحطه في الفريزر فرزنه عشان العيد. خلص يا ابوي. يعني ما في اكل قلوب ابو عبد الله؟ قال لي اكل قلوب. لكن كل يوم ان شاء الله عندك يا عبد الله باذن الله. ان شاء الله كل يوم تهدد بالقتل. ان شاء الله تهدد اليوم وتذبح. ان شاء الله الحمد لله على سلامته. لا ما يموت ما يموت انت هو. الحمد لله على سلامته. لا ما يموت ما يموت عشان نجيب دجاج ولحم. ترى ابوي كان يقدر يلطشه. والله يقدر يلطشه ويقدر يحط يعترف لك عليه كمان. قول الحمد لله يا شباب. لا لا الحين لسه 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 البقى حم اكل. انا بقول بسم الله باب عبد الله توي زمي. هي عتو. انت ورا ما تاكل يا حم عبد الله؟ يعني تحسب على نفسك. انا اخذت صوره تذكاريه قبل ما نسمي بعد. ترى شغلتنا. اقول لا قول لي الا تشرف. شوف ها طقطق على ابوي اطقطق مخه. قال رز ودجاج. وين الشرف عاد؟ والله دق اسبوعي كله الاثنين في عيني. تقرب لها الدجاجه ولا شايف؟ ايه شكله من زمان. يا بالله يا مهران الزبيب اللي ما يحبوه شباب برضو. لا ناكله ورا ما ناكله. انت العظم ناكل ابد فنه واكله بعدين. الدكتور زبيب يعني شبيب كويس يا عظم. ضحك.